بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. طبعا عندنا السخانة هذه لرفع مقياس الرطوبة داخل غرفة الإنتاج. عدلنا عليها كثير وسوينا فيها زي ما تشوفون. طبعا هذا اللي فكيناه اللي قبل شوية شغالين عليه الأحمر اللي هو الرداد حق السخان، على أساس يظل شغال دايم في ارتفاع ما يفصل. بس عندنا مشكلة الآن، احنا نحاول في تعديل رفع درجة الرطوبة. عندي 3 مقاييس في غرفة الإنتاج هذه اللي موجودة تقريبا مساحتها 15 متر في 15 متر. الآن نشبك السخانة ونشوف مع بعض كم بتوصل معانا درجة الرطوبة في الغرفة. طبعا شغال معها مكيف فريون شباك 24 وحدة، وعندنا شغال معها برضو المكيف الصحراوي. زيادة على ذلك اللي هو السخان هذا اللي مجربينه احنا، نشوف مع بعض درجة الرطوبة اللي هي المتوقع ارتفاعها ل 47%. هذا البخار زي ما تلاحظون يطلع من السخانة، وهذا القص. طبعا عندي في آخر الغرفة وصلت 59 درجة مئوية بالنسبة للرطوبة. لكن نرجع الآن لجنب السخان اللي قصيناه وشغالين عليه، نلقاها 54، أي بفارق 5 نقاط بين أول الغرفة بجنب السخان إلى آخر الغرفة. زي ما تشوفون آخر الغرفة هناك 59 درجة مئوية رطوبة. طبعا احنا نحاول نرفع الرطوبة. احنا في مدينة باردة اللي هي في مدينة الطائف، وقاعدين نجرب هذه الطرق. قبل في نفس القناة جربنا الشلالات، جربنا الفواحات، ولكن بدون اي فائدة. الحين اخر الغرفة 59% زي ما قلنا لكم. بالنسبة للبرودة درجة الحرارة ممتازة 26. الآن نشوف كيف ازدادت الحرارة معانا لمانع الرداد. البخار زادت كثافته، ودرجة الرطوبة الحين نقيسها من جديد جنب السخان وداخل الغرفة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. نسيت أقول لكم على السخان مو جديد، من المسترجعات أو من المرمي برا، على أساس ما تخسر ميزانية كبيرة. 45% جنب السخان الآن درجة رطوبة. في آخر الغرفة 47 درجة. يعني عندنا مشكلة الآن، لازم نوزن لازم نوزن درجة الرطوبة مع مراوح الشفط تايمر أو منظم، على أساس نقدر نستفيد من ارتفاع درجة الحرارة وتفصل السخانة، ما يصير عندنا صرفية في الفاتورة. طبعا سجلت لكم هذا المقطع قبل، وجربنا التجربة هذه داخل الغرفة هذه. صراحة فشلت معانا، مع أن ركبنا المنظم، ولكن فشلت السخانة. في فكرة جديدة انتظروني، راح أنزلها لكم على نفس القناة، ترفع الرطوبة بدرجة آمنة.